أن يوم الغدير لم يضف شيئا إلى مقام ومنزلة علي بن أبي طالب. الميزة الأولى الموجودة في قضية الغدير أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في يوم الغدير نصب عليا عليه السلام حاكما وأميرا وخليفة على المسلمين، لا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في يوم الغدير أعطى مقاما معنويا لعلي بن أبي طالب عليه السلام، حتى أنه كما يقول بعض إخواننا أهل السنة بأن المقصود من حديث الغدير بأن رسول الله يريد أن يبين حبه لعلي بن أبي طالب، أو يريد أن يبين فضائل أمير المؤمنين حتى يقتدي به سائر المسلمين. أيضا مو هذا إذا كان الرسول يبغي يبين للناس أولئك الكريم اقتدوا بعلي بن أبي طالب، ما معنى أن تأتي بعد ذلك 3 أيام وتجعل علي بن أبي طالب في خيمة والوفود يأتون وفدا بعد آخر يبايعون علي بن أبي طالب على أنه أمير للمؤمنين؟ يعني البيعة اللي حصلت بعد ذلك بيعة على أنه خليفة وأمير للمؤمنين بعد رسول الله. يعني الكل كان عارف بأن ما حصل في يوم غدير خم هو إمرة سياسية اجتماعية لعلي بن أبي طالب، أعطي هذه الحاكمية. مقامات معنوية ما تحتاج إلى بيعة الناس 3 أيام، البيعة تحصل بعد طرح هذا المنصب السياسي الاجتماعي، بعد ذلك تقول للناس تعالوا وبايعوا. هنا يثبت دور الناس، هنا تحتاج إلى الناس، تحتاج إلى بيعة الناس. وإلا لو الناس بايعت عليا أو لم تبايع عليا صلوات الله وسلامه عليه، هذا يؤثر شيء في مقامه المعنوي؟ نعم، المقامات المعنوية التي حازها أمير المؤمنين ونالها صلوات الله وسلامه عليه هي مقدمات حتى رسول الله يعطيه مثل هذا المنصب، أو الله عز وجل في الواقع جعل عليا أميرا. وأيضا بتعبير السيد الإمام رحمة الله عليه يقول كلمة لطيفة جدا، أن يوم الغدير لم يضف شيئا إلى مقام ومنزلة علي بن أبي طالب. كل المقامات المعنوية كانت ثابتة، بل بتعبيره يقول أن الغدير نتيجة مقامات وسمو منزلة أمير المؤمنين، لأنه بلغ هذه المقامات صار يوم الغدير، فبركة يوم الغدير بسبب مقامات علي بن أبي طالب، مو مقامات علي بسبب يوم الغدير. إذن الميزة الأولى ليوم غدير خم أن الذي طرحت فيه مسألة الولاية يعني مسألة من الخليفة بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هذا المقصود من الولاية.